D'ailleurs انا c'était ça ال message نتاعي، راهو باش يموتوا وراهو هاو. انت ما قلتهاش réellement، قلتها رانا باش نموتوا؟ مش الكل، انا بالعكس، انا قلت à chaque fois نعطي des chiffres. Donc مش باش نموتوا الكل، باش نموتوا مش برشا. باش نموتوا le nombre prédit par les modèles. C'est un traumatisme، هو traumatisme معناها sociétal صار، معناها ماهيش حاجة سهله. كنا عايشين حياة عادية هكا، نلقاو روحنا d'un coup فما مرض يدور، مرض ما نشوفوش، مرض ينجم يقتلنا. في ال première vague la différence، معناها انا قلت وقتها باش توفى la première vague ب 53 morts، يا اخي وفات la première vague ب 55 morts. Mais هو الفيروس باش يوقف l'économie هكا ولا هكا، donc vaut mieux توقفها انت قبل ما يوقفها هو. الانسانية راهو كانت نجم معناها توفى الكوفيد بكله 150 الف ميت، معناها presque rien par rapport تو معناها les estimations يقول لك تنجم توصل حتى 20 مليون ميت. راهو c'est énorme، معناها l'impact نتاع ال pandémie هذايا à peu près كيما deuxième guerre mondiale. ابن سينا اول ما خلق ال confinement هذا، وحتى قبل ابن سينا فما des traces معناها نتاع انه الانسانية تعرف انه في les moments هكاك نتاع pic نتاع progression نتاع فيروس. قبل ما كانوش يعرفوا شنو هما فيروس وبكتيري وكل شيء، mais يحسوا فما مرض هكاك قاعد ينتشر، اول حاجة يعملوها يعملوا ال confinement هذا. نقول لك العالم كامل à part ال Chine و à part Nouvelle-Zélande، العالم كامل ont sacrifié leur population pour une raison ou une autre، خليو شعوبهم يموتوا. كلمني وقتها شو اسمه الغنوشي، كلمني وكلمني. راشد الغنوشي. راشد الغنوشي، وكلمني نوفل سعيد خو قيس سعيد. صاروا 30 ألف ميت évitables، 30,000 morts évitables صاروا في تونس وما تحاسب عليهم حتى حد. La science راهو ماهيش مجعوله باش تمسح علينا la science، la science مجعوله باش تقول لنا الحقيقه. هذه هي le rôle de la science. Tout le long تاع الكوفيد ما شاد في بحثك. شديت في بحثي، ما رخيتش، quel que soit معناها ب les pressions، كلموني يقولوا لي راهم 3 نتاع الصباح راهم جايينك البوليسيه، مواصلت ما قصدتش معناها.